أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا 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 تفجيرا. بسم الله تفجر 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 عقد المعدة، عقد المعدة المحصنة القديمة القوية المتينة تفجر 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 بأمر الله. كل عقد المعدة تفجر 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 بسم الله بقوة الله. تفجر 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 تفجيرا. عقد فم المعدة، كل عقد المعدة في عمق المعدة، في قلب المعدة، في جوف المعدة، في جوف المعدة تفجر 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 تفجيرا. تفجر تفجيرا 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 تفجيرا. تفجر عقد المعدة تفجيرا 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 تفجيرا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا تفجيرا تفجيرا. بسم الله تفجر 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 عقد المعدة، تفجر عقد المعدة، تفجر عقد المعدة، تفجر عقد المعدة. بسم الله تفجر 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 عقد المعدة. بسم الله فانفجرت منه 12 عينة. بسم الله انفجرت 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 انفجرت